Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Today we are practicing page number 36. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. با تا ثا جا حا خا دا ذا را زا سا شا صا ضا طا ظا عا غا فا قا كا لا ما نا وا ها يا يخشى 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 سجى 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 قلا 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 علا علا على غوى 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 عصا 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 عسى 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 طغى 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 يحيى يحيى أحوى أحوى رمى رمى رأى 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 يرى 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 إسحاق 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 صراط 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 أبقى أبقى ترضى ترضى موسى موسى يخشى يسعى يسعى سبحانك اللهم ربنا وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.